الشط اختفى، ده اتسرق. تخيل كده معايا، تصحى الصبح في اجازتك على البحر، عايز تتمشى على الرمله وتشرب قهوتك، تطلع بره وتلاقي الشط اختفى. ده بقى حصل في جامايكا. الشط ما غرقش، لا ده اتسرق. في يوليو 2008 وتحديدا في منطقه تريلوني الشماليه في جامايكا، واحد كان واخد شاليه على البحر. الراجل قام يتمشى عشان يستمتع بالشروق. الراجل طلع بره الشاليه، بدل ما يلاقي رمله لقى الشط اختفى. لا ده كمان الناس لاحظت اختفاء 500 عربيه نقل كانت محمله رمله بيضه فاخره من المنتجع. 500 عربيه بحالها، دي مش سرقه، دي عمليه لوجستيه متكامله. وما تسالنيش يعني ايه لوجستيه. الرمله دي بقى وقتها كان ثمنها حوالي مليون دولار في السوق السوداء، ولو حسبتها بقى دلوقتي هتلاقيها اغلى من الذهب. غالبا بقى اللي سرقوها كان عايزين يبيعوها لفنادق تانية، كانوا محتاجين رمله اصلي للشواطئ بتاعتهم. المشكله بقى ان السرقه دي دمرت المنتجع، ده حالته بقت اسوأ من حالتك العاطفيه، وطبعا ده اثر بشكل كارثي على الشط نفسه وحتى الحياه البحريه المسكينه. فتخيل بقى دلوقتي، يا اما السمكه بتعمل سامبوز على البلاط، يا اما يا عيني بتدور على شط جديد تعيش فيه بعد ما بيتها اتسرق. ده غير بقى ان المنتجع كان متخصص لمشروع تطوير ضخم ب 110 مليون دولار. يعني الرمله بقى ليها ثمن وقضايا وحكايات. فبعد كده بقى لما تروح تستمتع بالشمس والرمل، ممكن تلاقي نفسك في نص تحقيق جنائي عشان الرمله اتشالت من تحت رجليك.